المشاهدين، اليوم غادي نديرو تتمة الفيديوهات اللي دازو. دابا في الفيديو اللي داز كنا درنا اتصال، الحل ديال التمرين ديال اتصال دالة في نقطة، ودابا غادي نشوفو ولقينا بأن الدالة متصلة في x zéro égal 2. دابا غادي نشوفو الحل ديال التمرين الثاني اللي غادي نلقاو فيه الدالة غير متصلة، يعني discontinue. يعني كاين في الأول درنا la continuité، يعني les mots techniques en français، يعني la continuité d'une fonction en un point، وعندنا هنا دابا في هذه الحالة هذه la discontinuité، يعني غادي نديرو ونشوفو الدالة واش غير متصلة ولا متصلة. دابا في هذه الحالة شفت لكم، درت لكم exemple في الأول ديال دالة متصلة، دابا غير متصلة. دابا نشوفو عندنا f de x est égal à 1 sur x moins 1 moins 2 sur x au carré moins 1, x appartient à R. Donc عندنا l'image de 1 est égale à 1 moins 2, 1 sur moins 1 sur 2، يعني f de 1 تساوي لنا ناقص 1 على 2. يعني ندرس اتصال في x 0 تساوي 1. دابا في هذه الحالة x 0 تساوي 1، يعني شنو قلنا؟ كما تنقولوا ديما خصنا الشرط يتحقق، الشرط اللي تنقولوا اللي هو la limite de x tend vers x 0 de f de x est égale à f de x 0. Donc هنا غادي نكالكوليو les limites ديالنا وغادي نشوف. Donc هنا la limite de x tend vers 1 de f de x égale ديال f de x اللي هي 1 sur x moins 1 moins 2 sur x au carré moins 1. شنو غادي نديرو في هاد الحالة؟ في هاد الحالة لاحظتو شنو غنديرو؟ x au carré moins 1 نضربوها في 1 و x moins 1 نضربوها في 2، يعني بحال هنا عندنا منصورة وغادي نجمعوهم. يعني شنو غادي يعطيونا؟ يعطيونا بحال دابا الا درنا x au carré moins 1 هنا في هاد الحالة، la limite de x tend vers 1 est égale غتعطينا x plus 1 moins 2 sur x au carré moins 1. في هاد الحالة هادي عاوتاني حيت غادي نهبطو، شنو غنزيدو نكالكوليو؟ عندنا 1 moins 2 شحال تعطينا؟ Moins 1. يعني غتبقى لنا la limite de x moins 1 sur x au carré moins 1. الا لاحظتو هنايا بحال اللي عندنا هذا تيتعاود في المقام وفي البسط، يعني غادي نختزلو به، يعني نديرو اختزال. يعني الا مشات x moins 1 مع x moins 1 من الفوق ومن التحت، تبقى لنا غير 1 على x plus 1. علاش؟ لان هنايا في هذه الحاله هذه x au carré moins 1 شنو تتساوي لنا؟ تتساوي لنا هي x plus 1 facteur x moins 1، يعني x plus 1 عامل x moins 1، وهذيك ال x moins 1 تمشي مع ال x moins 1 اللي عندنا في البسط، وغادي تبقى لنا هي 1 على x plus 1. يعني واحد في الاخر حيت غنديرو هاد les calculs تبقى لنا la limite de x tend vers 1 de 1 sur x plus 1. هنا في هاد الحاله شنو غنديرو؟ غنعوضو داك x 0 اللي هو 1، يعني x 0 في هاد الحاله هادي هو 1، يعني غنعوضو الواحد بلاصة ال x، شنو يعطينا؟ 1 على 1، x بلاصتو درنا 1، يعني 1 plus 1 هي 2، يعني عطاتنا égale 1 sur 2. ولكن كاين واحد الفرق هنا، يعني هنا في الصورة f de moins شنو تتساوي لنا؟ Moins ناقص 1 على 2. هنا خرجت لنا هي 1 على 2، لأن ناقص 1 على 2 ماشي هي 1 على 2. Automatiquement تتخالف الصورة، يعني la limite ديال الدالة تتخالف الصورة في النقطة 1. Automatiquement هنا فاش نستنتجو بأن الدالة غير متصلة في الدالة في النقطة x 0 تتساوي 1. وهذا دابا هذا مثال ثاني ديال الدالة غير متصلة، باش تعرفوا الفرق ما بين الدالة المتصلة وغير المتصلة وكيفاش نحسبوه. وهنا كما قلنا les limites، راه قلنا خص ديما تلقى الطريق اللي ما تخرجكش في forme indéterminée، يعني تلقى الطريق اللي ما تخرجكش في شكل غير محدد، اللي هو قلنا في الفيديوهات اللي دازو، اللي هو plus l'infini moins l'infini، l'infini l'infini، l'infini في ال zéro، ال zéro على ال zéro. هادو ما خصكش تطيح فيهم في les calculs، يعني خصك تلقى la méthode كيفاش تخرج هذا ال calcul ديال la limite. يعني في هذه الحاله عاوتاني شنو درنا؟ درنا هذه الطريقه هذه كما تتشوفوا معنا. Donc هنايا شنو غتعطينا الا درنا les calculs هنا، الا زدنا بسطنا ب les calculs؟ يعني هنايا فاش نشوفوا هنا خصنا يكون عنده واحد la base قبل ديال les calculs، باش حيت تنكونوا تنواكبوا الدروس خص تكون déjà عندك واحد la base قبل. وبالنسبه للناس اللي بغاو مثلا يديروا السوايع ولا شي حاجه، انا خلاص راه استاذ في المجال، حيت يكون عندي مثلا وقت الفراغ انا تندير لكم هاد الفيديوهات. و à part الا بغيتي راه تندير حتى السوايع بحال هكا، تندير planning ولا شي حاجه، وديك الساعه نزيد نديطاي اكثر. دابا تندير غير باش بنادم يحاول يفهم الامور ويواكب. هذا هما اللي باغي حتى les bases وكيفاش تكالكولي بسطر بسطر، هذاك الشيء عاوتاني خص ضروري يكون القاسم ويكون هذا ومثلا في ال centre ولا شي حاجه، وديك الساعه مثلا يتواصلوا معايا ونزيد نشرح لهم اكثر. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش هذيك la base باش يفهموا هادشي اللي تنقول لهم. Donc هنايا كما قلنا حنا درسنا les limites وعطاونا بان f داله غير متصله في هذه النقطه. وكاين بالنسبه، حيت غادي ندوزو في الفيديو الاول راه كنت درتها على اليمين وعلى اليسار، يعني اتصال داله على اليمين.